ترك ترك هسه انا بصب لك. تعال سلمت اخوك الكبير؟ نسيت والله. سلم اخوك الكبير، سلم عليه. ايه بس ايده والله. كيف؟ ليرة؟ انا فنان كبير تعطيني ليرة؟ فنان فنان كبير، رجع له بوسة الايد، رجع له اياها. ايوه. اجا العيد يا احبابنا والفرح دق بوابنا، اجا العيد يا احبابنا والفرح دق بوابنا، شمس علينا تنور، شمس علينا تنور. يا جماعة جايبين لكم عيدي مرتبة. عيدية مرتبة. عيدية مرتبة. شو هي؟ صلوا انتم، ما حدا يدعي. ما حدا يدعي علي يا جماعة. شوفوا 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 شوفوا. ما حدا يدعي علي. مثلا بدي اطلب شاورما، مثلا بدي اطلب شاورما. ايش يا معلم؟ ايش كبير؟ داوم وين؟ داوم على الكاش. اليوم داوم على الكاش؟ اليوم العيد، طول العيد مداوم على الكاش اليوم؟ طبعا، وانا شغال بالمطعم اليوم. بدك تضلك في المطعم اليوم؟ طبعا وانا بداوم. طب دق لي واحد شاورما يا كبير، روح واحد شاورما. هاي وجبة شاورما. لا بديش ايطالي، انا بدي عادي. هيها ايوه كبير. بالنسبة للي سألوا عن المطعم، اسمع روح غاد. اروح غاد؟ تعال. تعال جيمس. راح صورنا صورنا. دقيقة خلاص. ايوه يا جماعة المطعم دوار الثاني تدخل دخلة نفيسة. هاي الدوار الثاني يا جماعة فوق دخلة نفيسة، بتمشي تلاقي كوين برجر، تلاقي يحيى جوا. سيارات الدليفري موجودة كاملة.